انا والله واقي نخليك. روح. هو نروح. روح. والله طلعت لي la tension. ولا ما تحملتش المناظر هادو. ما واش راك تلفت لك ياك؟ تلفت لك grave. انا jamais شفت الكوجه تغلى وقالت لي ديرها تغلى. قلت له طيب هذا. انا راني حاير. يقول لي تغلى. لا راني حاير، رانا نتبعو. وهي بصح على ما تعيط لك شفتيني وهذاك ثاني تقلع. خليه لا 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 لا، يجي خليه يخدم هكذاك معاه. هي قالت لي كي تكمل ديرو من فوق. très bien، ديرو من فوق، très bien. لا طمينا المولود. المولود الخيار. انا هذه العبسه ما يدوهاش مع الفرماج كامل، وكيما دير لها الفرماج وكان ديرها بالسورانك ما. bon بالك ماشي هي la soupe اللي كانوا يحوسوا عليها، mais بالك هذا تخرج حاجة مليحة. طلع اليوم sportif ما نحكي لكش، هما ياكلوا كلش. oh là là الحطه والله ما راهو فاهم، هي ما فهماتو، حنا ما راناش فاهمين، انتم راكم فاهمين. اخدم. انا خدمت وكملت. واش راح نزيد نخدم فوق الشيء هذا؟ صح. oui قلت لك طيبها، وكي تولي هذيك كي ترحيها في ال batteur تولي la soupe، دير هذاك شوية سمسم هذاك من فوق برك، وحط فيهم حبات فرماج صغار. c'est bon هاي طابت، c'est bon. انا خليناك تهضر اكثر من 5 ثواني هكذاك والله ما هاي طايبه. في التليفون كنت نعيط له، كان هو باش يفهمني بالسيف. انا كنت نقول له طيبها ماشي اقليها، هو فهمها يقليها، وانا تما كي كنت نعاود له كنت نقول له ديرها soupe ماشي قليان. خمم. انا نقول له رح راك تحمصها كيما طمينا على بالك. عندك العسيله، زيد لها شوية عسيله، شوف الا كاين عسيله زيد لها شوية. راهي بال. انا نقول لك رحيها soupe كيما اللي كليناها من قبل تاع ال betterave. OK نعاود نرحيها. معليش نعاود نرحيها. تفضل خذ راحتك. طفي روبو تاعك. oui اسمع، دير ال batteur كيما تاع المرض، ولازم تجيك خضرة وبعد تحط فيها تولي لك la soupe كيما من قبل، وتحط فيها فرماج، وتحط هذاك السمسم هو المكون الاساسي. جوزها لي جوزها لي جوزها لي. حتى القوانين بدلوهم لنا tellement كانوا اوتي à côté de la plaque. خليناها تحكي في التليفون كيما حبت. درت.